بسم الله الرحمن الرحيم. هنتكلم عن احد الاحداث او الايفنت الرئيسيه اللي بتحصل اثناء الكاردياك سايكل. يعني الكاردياك سايكل زي ما اتفقنا هي ميكانيكال ايفنت، لكن بينتج عنها ما يسمى هارت ساوند او الاصوات الناتجه اثناء السيستول والديستول او الفايبريشنز بتاعه القصبز during الكاردياك سايكل. فلو شفنا كده احنا عندنا عاده اصوات القلب. اصوات القلب هي اي صوت في الدنيا بينتج عن الفايبريشنز. فاحنا عندي فايبريشن للقصب، عندي فايبريشن للوولز بتاعه البلاد فيزلز، عندي فايبريشنز للوول بتاعه الكاردياك شامبر نفسها سواء كان اتريال او فنتيكولار، فبينتج عنهم الصوت. فده الفسيولوجيكال ايفنت او الحدث الرئيسي اللي بيحصل نتيجه الميكانيكال ايفنت اللي بتحصل في الكاردياك سايكل. اللي بعده، هو احنا عندنا 4 اصوات بنقسمهم كالاتي: اوديبل هارت ساوند، يعني ممكن بنسمعهم عادي خالص بالسماعه، وفي نون اوديبل، دول ما بتسمعوش الا في ظروف خاصه. هنشوف مع بعض كده. احنا عندنا الصوت الاولاني فيرست هارت ساوند، سكند هارت ساوند، دول اوديبل سواء كان في الادلت او في التشيلدرن، يعني دول بتسمعهم. ده اليوجوال. التالت له ظروف خاصه، يعني التالت ممكن يتسمع عادي خالص في الاطفال الصغيرين، لكن في الكبار او في الادلت محتاج انا يعني سبيسيفيك مانوفر عشان اسمعه في الكبار. ايه السبيسيفيك مانوفر؟ بقول عيان ست، يعني عيان يقعد، هو بيبقى نايم على الشيزلونج بتاع الكشف، لا يقعد and leaning to the left، يعني يميل الى اليسار قليلا، وبعدين تحط السماعه على الميترال اريا تسمع الصوت الثالث. ده في الكبار لو حبيت تسمعه نورمال في الكبار، لكن هو باليوجوال تكنيكس ما بيتسمعش عادي خالص في الكبار. الرابع ولا بيتسمع في الكبار ولا في الصغار. امال عرفناه منين بقى؟ عرفناه من الفونوكارديوجراف، يعني الجهاز اللي بيسجل اصوات القلب. يعني في جهاز بيسجل اصوات القلب، هو ده اللي سمعناه، اللي بيسجل اصوات القلب كريكورد. فده اللي احنا عرفنا بيه الصوت الرابع. يبقى احنا عندنا 2 اوديبل بصوره طبيعيه، الفيرست والسكند هارت ساوند. الثالث بتسمع عادي في الاطفال لكن في ظروف خاصه في الكبار. الرابع ولا بتسمع في الكبار ولا في الصغار. دول الاربع اصوات بتوع اصوات القلب. احنا ازاي بنسجل اصوات القلب؟ يعني ايه الطرق اللي احنا بنعمل بيها ريكوردنج للهارت ساوند؟ عندنا الاستيثوسكوب، السماعه الطبيه. السماعه عباره عن اجزائها كالاتي، دي بنسميها الميديكال استيثوسكوب. ميديكال استيثوسكوب مكونه من الاتي: اير بيس، اسمها الاير بيس اللي بتتحط في الاذن، والمفروض ان الدايركشن بتاعها دايركتد فورورد اند تو ميديال، يعني فورورد وميديال بالمنظر ده كده. ليه ما ينفعش تحطها باكورد وميديال؟ ما ينفعش باكورد وميديال. طب ليه بحطها فورورد اند ميديال بالبوزيشن ده؟ يعني ده البوزيشن اللي بحط بيه السماعه في الاير، عشان كده يبقى فورورد وميديال. هو في حاجه اسمها لاترال؟ كده كده بقى ده لاترال، كده هسمع انا ازاي؟ ده لاترال، لكن فورورد وميديال بالمنظر ده، ده فورورد اند ميديال. طب مش معنى في البوزيشن ده بالتحديد؟ لان ده كوبتد يعني متناسق مع اتجاه الاكسترنال اير، او بنسميه الاكسترنال اوديوتري ميتاس، يعني عشان ده الاتجاه الاذن الخارجيه بحط انا فيه عشان اسمع كويس. ده بالنسبه للسيسكو مكونه من 3 اجزاء. الجزء الاولاني بنسميه اير بيس، رابر تيوب، بعد كده شيست بيس، والشيست بيس دي جزئين، ده بنسميه الديافرام، وده بنسميه البيل، ده البيل وده الديافرام. وفي هنا لوك لو حبيت افتح على ناحيه بتقفل على الناحيه الثانيه، يعني هسمع انا بالديافرام يبقى ده خلاص هسمع بالديافرام. ممكن اعمل لوك كده، لوك اهو، يبقى انا هقفل على الديافرام واسمع بالبيل، احط البيل ده على الشيست بتاع المريض. لكن عايز اسمع بده هعمل لوك خفيف كده، لوك اهو كده، يقوم يفتح لي على الناحيه ويقفل لي على الناحيه الثانيه. ده اللوك. يبقى انا عندي كام بيس في الثلاثه: اير بيس، رابر تيوب، بعد كده شيست بيس عباره عن ديافرام وعباره عن بيل. ده الاستيثوسكوب. في جهاز تاني بسجل بيه اصوات القلب اسمه الفونوكارديوجراف. فونوكارديوجراف. الفونوكارديوجراف ده مجرد ده جهاز بياخد الاصوات ويعمل لها ريكورد، زي ما هنشوف كده بنسميه في صورة فونوكارديوجرام. اللي بعده، كلمة ان السماعات في نوعين، مونو اورال وباي اورال. دي باي اورال، يعني دي باي اورال يعني بتحط في اهو، بتحط في الودنين كده، ده باي اورال. مونو اورال زي سماعات بتاعة الاوبستاتريك بتاعة الولادة، في ناحية واحدة كده بتبقى لها بالمنظر ده، ده في الولادة بالبوزيشن كده اهو، الاخوة بتوع الولادة.
ده شكل السماعه كده اهو. دي بتتحط في الاير بتاع الدكتور، ودي على الابدومين بتاعت الفيميل عشان يسمع الفيتال هارت ساوند. فيتال هارت ساوند يبقى دي اللي عشان يسمعوا الفيتال هارت ساوند. دي سماعه مونو اورال تحط على ودن واحده كده وتنزل بيها على الابدومين بتاع الفيميل. اجين فونوكارديوجرام. الفونوكارديوجرام هات لي ريكورد زي ما حضراتكم شايفين كده. هو بيطلع التسجيل ده الفيرست هارت ساوند، ده السكند هارت ساوند، ده الثيرد، ده الفورث. فهو بيسجل اكوردنج للسترينث والفريكونسي بتاع الويفز لكل صوت. ف from the start of the first heart sound to the start of second heart sound this is called systole. وزي ما اتفقنا طالما اطلقت كلمة systole على اطلاقها يبقى ده بتاع الفنتريكل، يبقى ده ventricular systole. يبقى الفنتريكولار systole coincide مع الفيرست هارت ساوند، ولكن الفنتريكولار diastole coincide with second, third, fourth heart sound. الديستول بيتحسب من بداية الصوت الثاني إلى بداية الصوت الأول في السايكل التي تليه. ده بنسميه الفنتريكولار ديستول. ده الفونوكارديوجرام، وده اللي عرفنا بيه إن في 4 أصوات للقلب على فكرة يعني. الميكروفون لاود سبيكر ميثود ده لما يكون في اودينس كتير، يعني أنت في مؤتمر أو نادي أو كلام من ده، وأنت عندك بيشنت، عندك مريض وعايز تسمع كل اللي قاعدين دول، كل اللي موجودين دول، عايز تسمعهم صوت القلب بتاع العيان ده. فمش معقول كل عيان كل هيقفوا طابور بقى وكل واحد يمسك السماعه ويشوف بتاع. فاحنا بنضخم الصوت ده اللي جاي من العيان، بنضخمه ونعمل له بروجيكشن على مين؟ على كل اللي موجودين، فبيسمعوه كلهم في القاعه، كلهم بيسمعوه في وقت واحد. ده بنسميه الميكروفون لاود سبيكر ميثود. اجين اللي بعده. انا عشان اسمع الصوت يبقى لازم اعرف انا هسمع فين، هسمع بايه، خلاص يعني هسمع بايه وهسمع ايه، وبعد كده احدد هل ده طبيعي ولا مش طبيعي. يبقى تاني، انا بسمع بايه وعرفنا بالاستيثوسكوب السماعه. هسمع فين؟ احط السماعه فين؟ اللي هي بنسميها الاوسكالتاتوري ارياز. اوسكالتاتوري ارياز زي ما انتم شايفين كده. هتلاقي هنا الفيرست هارت ساوند ان الصوت الاولاني بيبقى مور بروميننت، يعني بيتسمع بوضوح على الميترال اريا. دي الفيرست اوسكالتاتوري اريا. ميترال اريا دي موجوده في الليفت فيفث انتركوستال سبيس جاست انسايد ذا ميد كلافيكولار لاين. يبقى الميترال اريا دي الفيرست اوسكالتاتوري اريا، وبتسمع هنا الصوت الاول بوضوح، والصوت الثاني بيبقى فينت يعني ضعيف مع الصوت الاول. يعني هي بتسمع الصوتين الاولاني واضح والثاني ضعيف. والميترال اريا تاني تقع في الليفت فيفث انتركوستال سبيس جاست انسايد ذا ميد كلافيكولار لاين. في ممكن احنا نحدد مكانها اناتوميكال، نقول ان هي تقع في الليفت فيفث انتركوستال سبيس 2.5 انش من الميد لاين او 9 سم من الميد لاين. بس القياسات الثابته دي لا تنطبق على الناس كلها في بيرسونال فاريشن. يعني في واحد رفيع، في واحد سمين. انا لما اعدي 9 سم في واحد رفيع غير لما اعديها في واحد سمين، اما اعدي 2.5 بوصه في واحد رفيع غير لما ادفع واحد سؤن. فاحنا خلينا بالحاجات الثابته في كل واحد، ان في عنده كل واحد عنده الكلافيكل، اجي من نص الكلافيكل في الميد كلافيكولار لاين وانزل بخط كده، وتقاطع الخط ده مع الليفت فيفث انتركوستال سبيس. هذه اول منطقه الميترال اريا. الثانيه اللي بنسميها الترايكاسبيد اريا. مكانها فين؟ اللوكيشن بتاعها فين؟ left fourth intercostal space just beside the sternum، او generally هي عند الزيف sternal junction، يعني عند اتصال السجود بروسيس مع البادي اوف ذا ستيرنم، عند الزيف sternal او في اللور بارت اوف ذا sternum. ده الترايكاسبيد اريا. برضو بسمع الصوت الاول بوضوح والصوت الثاني يبقى ضعيف في المنطقه دي. يبقى نشوف بقى العكس هيبقى فوق هنا في المنطقه دي. الصوت الثاني هيتسمع بوضوح سكند هارت ساوند، هيتسمع بوضوح على الاورتيك والبالمونري اريا. والبالمونري اريا تقع اللوكيشن بتاعها ليفت سكند انتركوستال سبيس جاست بيسايد ذا ستيرنم. يبقى ليفت سكند انتركوستال سبيس جاست بيسايد ذا ستيرنم ده مكان البالمونري اريا. تحط سماعه تسمع مين؟ السكند هارت ساوند. الاورتيك اريا تقع سكند رايت انتركوستال سبيس جاست بيسايد ذا ستيرنم. دي اسمها الاورتيك اريا. مش معنى ان دي اسمها بالمونري دي اسمها اورتيك ودي مايترال ودي ترايكاسبيد، لو ملاحظين ان هي باسماء الصمامات او الفالفز بتاعه الهارت، مش معناها ان اللوكيشن بتاع الفالف تحتيها مباشره.
مش معنى ان الميترال اريا دي تحتيها الميترال فالف، ولا معنى ان دي الترايكاسبيد ان تحتيها الترايكاسبيد فالف، لكن دي احسن منطقه على الشيست اسمع بها الاصوات الصادره من الميترال اريا، ودي احسن منطقه على الشيست اسمع بها الاصوات الصادره من الترايكاسبيد اريا، ودي احسن منطقه اسمع بها مين؟ اللي جايه من البلمونري اريا، ودي الاورتيك من الاورتيك فالف، الاحداث اللي بتحصل فيه. فانا عندي فور اوسكالتاتوري اريا، يبقى 2 موجودين في السكند ليفت ورايت انتركوستال سبيس، وواحده موجوده في الليفت في انتركوستال سبيس والترايكاسبيد. واجين الصوت الاول بيتسمع على كل البريكورديوم. كلمه بريكورديوم هي المنطقه اللي مغطيه الهارت على الشيست، يبقى ده منطقه بنسميها البريكورديوم. يبقى الاولاني بيتسمع على كل البريكورديوم ولكنه اكثر وضوحا على الميترال والترايكاسبيد. الصوت الثاني بيتسمع على كل البريكورديوم ولكنه اكثر وضوحا على البلمونري والاورتيك اريا. ده ما يتعلق بمين؟ بالاوسكالتاتوري سايتس او الاماكن اللي بسمع فيها على الشيست. طيب انا هسمع ايه؟ احنا قلنا اتفقنا الاصوات دي الارياز اجين. الانترفال بين البيجيننج اوف ذا فيرست اند سكند هاد ساوند ده السيستوليك فيز اوف كاردياك سايكل، ده اللي احنا شفناه في الفونوكارديوجرام. يعني الفونوكارديوجرام قلنا من بدايه الصوت الاول الى بدايه الصوت الثاني ده يسمى الفنتريكولار سيستول في الكاردياك سايكل. من بدايه الصوت الثاني الى بدايه الصوت الاول في السايكل التي تليه ده بنسميه الفنتريكولار دايستول. هو الصوت شدته نفسها اندكس للديجري اوف كونتراكشن. يعني الصوت الاولاني لو لقيته ضعيف معناه ان الكونتراكشن اثناء السيستول بتاع الفنتريكل كونتراكشن ضعيف. لو لقيت الصوت الاول قوي معناه الكونتراكشن قوي. ايوه. اللي بعديه دي اصوات القلب الاربعه والكرايتيريا بتاعتهم. الصوت الاولاني كاركترز بتاعته بيبقى سوفت لو بيتشد وان ذا فورم اوف ميوزيكال ساوند كولد لب. يعني الاصوات الاولاني والثاني هم ورا بعضيهم بيتسمعوا كالاتي، يعني لبضه بنغمتين ده ميوزيكال، يعني الاخوه بتوع الموسيقى هم اللي صنفوها كده. يعني لبضه كالاتي، بص هيبقى المنظر كده لبش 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 لبش، دول الصوتين ورا بعض. يبقى الاولاني لب والثاني مين؟ طب. ده الميوزيكال تون بتاعتهم. يبقى هنا الاولاني لو بيتشد ده يبقى هاي انتنستي، يعني قوي في الشده. كل ما كان تردد الصوت قليل كل ما كانت قوته اعلى، زي اصوات الميلز. الميلز عندهم سيك فوكال كورد، الاحبال الصوتيه تخينه، فالحركه بتاعت الاحبال الصوتيه تبقى ايه؟ الفريكونسي بتاعها اقل من بتاع الفيميل. بتوع الفيميل بيبقوا الاحبال الصوتيه رفيعه، فتلاقي لما بيتكلموا الفريكونسي عالي كده. كل ما كان التردد عالي كل ما كان الصوت ضعيف، وده بتاع الفيميل. كل ما كان التردد قليل بتاع الصوت كل ما كان الصوت اقوى، وده اللي موجود. ده اللي يبقى الاولاني ده لو بيتشد وسترونج ساوند. الصوت الثاني هاي بيتشد وان ذا فورم اوف ضب. السرد لو اتسمع قلنا بيتسمع نورمال في الاطفال، وفي الكبار مع سبيشال مانوفر بتقعد الشخص وتقعده على سيتنج بوزيشن وتخليه يميل ناحيه الشمال سنه وتحط سماعه على الميترال اري. ده بيبقى لو اتسمع بيبقى قوي لو بيتشد. الصوت الرابع بيبقى فينت ضعيف خلاص، واحيانا بيبقى لو بيتشد في الهارت فيلير، وان اودبل في الاثنين في التشيلدرن وفي الادلت. دي الديوريشن بتاع كل ساوند فيهم. من اعلى واحد فيهم؟ الاولاني لانه هو ماسك مرحلتين، ماسك مرحله الايزومتريك كونتراكشن فيز ومرحله الرابيد ايجكشن فيز. يعني هو بيشارك فيه الكومبوننت بتوع التو فيزز دول. بيتسمع فين الاولاني؟ هنا معناها ان هو ما بيتسمعش الا في الاماكن دي، لا هو بيتسمع بوضوح في الاماكن دي، لكن هو بيتسمع على كل الاريا بتاعت الشيست يعني. طيب ها السكند بيتسمع في كل البريكورديوم ولكنه اكثر وضوحا على الاورتيك والبالمونير اريا. الثالث بيتسمع على الميترال اريا اذا اتسمع. طيب الرابع ده ممكن يتسمع على كل البريكورديوم في حسب ظروف الهارت فيلير. الريليشن بتاع الكاردياك سايكل قلنا ده كو انسيدنت، يعني متزامن مع مرحلتين زي ما اتفقنا في المحاضره اللي قبل كده. هنا متزامن في الايزومتريك كونتراكشن والماكسيمم ايجكشن. السكند هارت ساوند ده متناسق او متزامن مع الايزومتريك ريلاكسيشن فيز. الثيرد ده مع الرابيد فيلنج فيز. الفورث مع الاوريكولار سيستول او الاتريال مين سيستول. طيب الكوزس احنا تطرقنا اليها واحنا بنتكلم على كاردياك سايكل، نراجعها بسرعه كده. لو انا قلت الفيرست هارت ساوند ده بيحصل في الايزومتريك كونتراكشن فيز. اولا لو بدات الستبس ان سيكونس
هتلاقي ان الستيب الاولانيه ان هو قفل الصمام، يبقى تيجي الفايبريشنز بتاع الاتريو فنتريكولار فالف ده بيحدث الفالفولار كومبوننت بتاع الفيرست هارت ساوند. بعد كده بيحصل في الماكسيمم ايجكشن فيز كونتراكشن في الفنتريكل وايجكشن للبلد. الكونتراكشن بتاع الفنتريكل ده بيعمل فايبريشنز في الوول بتاع الفنتريكل. الفايبريشن بتاعت الوول دي بتساهم في الجزء الثاني من الصوت الاول. خروج الدم في الايجكشن فيز، في رابيد ايجكشن فيز، ده بيعمل فايبريشنز في الوول بتاع الاورطه والبلمونري. الفايبريشن بتاع الوول ده بيعمل الجزء الثالث منين؟ من الصوت الاول. يبقى الجزء الثالث من الصوت الاول. يبقى الصوت الاول فيه كام جزء؟ 3. في فيرست كومبوننت، سكند كومبوننت، وثيرد كومبوننت، اللي هو فيه فالفولار وماسكولار وفاسكولار. لو شفنا الصوت الثاني ده بيحصل في الايزومتريك ريلاكسيشن فيز، يعني لحظه قفل الصمام زي ما قلت لحضراتكم، الصمام لما بيقفل بيحصل على طول الاستيك ريكويل في الاورطه مع فايبريشنز في جدار الاورطه. هو قفله الصمام دي هي بتعمل فايبريشن في القصب بتاع الاورتيك والبلمونري فالف، بتعمل الفالفولار كومبوننت بتاع الساوند. الفايبريشن بتاع الوول بتاع الاورطه والبلمونري ده بتعمل الفاسكولار كومبوننت بتاع الساوند. هعمل الكلام ده ليه؟ لان يعني لما تبقى خبير في الهارت ساوند بتيجي الصوت الاول مثلا، الصوت الاول لقيته هو له 3 كومبوننت، لقيته ضعيف في اوله. لما يبقى ضعيف في اوله يبقى المشكله فين؟ في الفالف، في الفالفولار كومبوننت بتاعه. لما يبقى ضعيف في نصه يبقى المشكله في المصل نفسها، مصل. لما يكون ضعيف في اخره يبقى المشكله في الوول بتاع بلاد فيزلز، في الوول. هي دي الفكره، ان عشان تشخص انت الامراض اللي ممكن تنتج من الاصوات دي. الصوت الثالث ده بيحصل في الرابيد فيلنج فيز. والرابيد فيلنج فيز ده هو نزول الدم من الاتريوم بالجرافيتي نزوله من الاتريوم الى مين؟ الى الفنتريكل. هو نازل بيعمل فايبريشنز في الكاسبس بتاعه الاتريو فنتريكولار فالف، وبيعمل فايبريشنز في الوول بتاع الفنتريكل، نزول الدم في الفنتريكل نفسه، اللي يبقى فيه فالفولار وفيه ماسكولار كومبوننت او فنتريكولار كومبوننت. الفورس هارت ساوند ده بيحصل في الاتريال سيستول، والاتريال سيستول ده نتيجه مين؟ الكونتراكشن بتاع الاتريوم، يعني انقباض الاتريوم نفسه، الكونتراكشن على الاتريوم، فبيعمل فايبريشن في الوول بتاع الاتريوم، ونزول البلد عبر الاي في فالف بيعمل فايبريشنز في القصب. فانا عندي تو كومبوننت، ماسكولار وفالفولار كومبوننت للفورس هارت ساوند اذا اتسمع اصلا يعني. اوكي نيكست. الابنورماليتيز بتاعت الساوند بقى، ايه هما الابنورماليتيز بتاعت الصوت الاولاني والتاني اللي هو المفروض احنا بنسمعهم يوجوال، دول اللي بتسمعوا بصوره طبيعيه؟ في حاجه اسمها السبليتنج. يبقى في حاجه اول مشكله ممكن تحصل، هي ممكن تبقى فيسيولوجيكال او باثولوجيكال، بتحصل بصوره طبيعيه تماما يعني، اللي هو السبليتنج اوف ذا ساوند. عندنا نوعين من السبليتنج الصوت الاول يتسمع صوتين لان هو له تو كومبوننت، له مايترال وترايكاسبيد كومبوننت، او الصوت الثاني يتسمع صوتين اللي هما برضه له تو كومبوننت، قفله الاورطه وقفله البلمونري ارتري. قفله الاورطه والبلمونري على سبيل المثال السكند هارت ساوند هو الموست كومن، السكند هارت ساوند هو الموست كومن في السبليتنج، ممكن يتسمع مقسوم نصين، لان قفله الاورطه والبلمونري، الاورطه بيقفل قبل البلمونري، الاورطه بيقفل قبل البلمونري حسب فروق الضغط، ده بيقفل اسرع منه. بس القفله بين الصوتين او الفرق الزمني بين الصوتين انا ما اقدرش اسمعه، لان اذني انا غير مهيئه ان هي تلقط الفصل الزمني القصير بين قفله الاورطه والبلمونري. امال امتى ممكن ودني تسمعه؟ ان الصوت تاني مقسوم اتنين لما يتاخر شويه البلمونري عن الاورطه، لما يتاخر، او العكس البلمونري يقفل قبل الاورطه في ظروف مرضيه كثيره. يعني امتى البلمونري يقفل قبل الاورطه؟ يعني البلمونري ممكن يقفل قبل الاورطه، والاورطه ممكن يعني يقفل ويتاخر عنه البلمونري في ظروف مرضيه كتير. يعني مثلا مرضى السيستميك هايبرتنشن، مرضى ارتفاع الضغط، يا ترى الاورطه هيقفل متاخر ولا بدري؟ اورتيك فالف، يعني واحد عنده ارتفاع الضغط في الاورطه، ارتفاع الضغط في الاورطه، هل الاورطه هيقفل في ميعاده ولا هيتاخر ولا هيقفل بدري عن ميعاده؟ يعني انا عندي الدم هو خارج من الفنتكل للاورطه، لا الضغط عالي في الاورطه، ده بمثابه مقاومه ضد خروج الدم من الفنتكل. يعني الدم مش هيخرج بالطريقه المرجوه من الفنتكل، هيتاخر لان قدامه مقاومه، فهيتعطل شويه في القفل، لانه هيتعطل، هياخد ديوريشن اطول لغايه ما يفضي. يكون من قفل من زمان البلمونري، وده هو اتعكس الوضع، البلمونري اصبح هو اللي بيقفل قبل الاورطه دلوقتي. يعني ممكن تلاقي البلمونري قبل الاورطه، وده سبليتنج في السكند هارت ساوند، تحسه صوتين. طيب العكس بقى، لو في بالمونري هايبرتنشن، ارتفاع الضغط في البالمونري ارتري، ده يعطل ويأخر
قفل البلمونري فالف، في حين من يقفل من زمان الاورطه، فالجاب توسع بما تمكن من اذني انا ان انا القط الجاب اللي بين الصوتين ده. لكن نورمالي هم ما يقفلوش مع بعض فعلا، لكن الجاب قليله، الجاب الزمني او الفصل الزمني بين الاثنين قليل. انا ودني غير مهيئه تلقط الفصل الزمني القصير ده. لكن امتى تلقطه؟ لما الجاب ده يزيد شويه، لما الزمن ده يطول شويه. يطول امتى؟ لما الاورطه يقفل بدري عن مين؟ عن البلمونري. وده ممكن يحصل في البلمونري هايبرتنشن، يعني ارتفاع الضغط في البلمونري ارتري ده ياخر قفله مين؟ البلمونري فالف، ياخره، في حين الاورطه يقفل من زمان، فالجاب دي توسع فتسمع الصوت الثاني صوتين. ده تسمع التو كومبوننت بتاع الصوتين، ده السبليتنج بتاع الساوند. قلنا الموست كومن هو السكند مش الفيرست هارد ساوند. اللي بعديه ممكن تسمع حاجه اسمها تريبل ريزم او الجالوب. انتوا عارفين جريه الحصان هو بيجري على الارض، ففي على طول بيجري كده بهروله اسمها الهروله. هروله الحصان دي يعني تبيت 3 اصوات تسمعهم ورا بعض، 3 اصوات. يعني الحصان هو بيجري تسمع 3 اصوات ورا بعضيهم. 3 اصوات دول بنسموهم التريبل ريزم، او بنسميه الجالوب الهروله دي. فالمفروض ان انا بسمع نورمال صوتين. امتى اسمع 3 اصوات؟ اذا اتسمع الثالث بوضوح مع الاولاني والثاني. اذا اتسمع الثالث بوضوح مع الاولاني والثاني، من غير ما اعمل سبيشال مانوفر بقى، من غير ما اقعد العيان واقول له لمي لي على جنبك الشمال. اللي انا بسمعه عادي خالص في البوزيشن الطبيعي بتاع الكشف. انا بسمع الاولاني والثاني والثالث. كام صوت دلوقتي؟ 3. فلو اتسمع الثالث اسمه بروتو دايستوليك جالوب. يبقى انا عندي الاولاني بسمع والثاني والثالث، يبقى 3 اصوات، ده تريبل ريزمو، يبقى اسمه بروتو دايستوليك جالوب. طب اذا انا سمعت الاولاني والثاني والرابع يبقى كام صوت برضه؟ 3. يبقى اسمه بري سيستوليك جالوب، لان الرابع هو قبل مين؟ قبل السيستول بتاع الهارت. الرابع ده في نهايه الديستول، يبقى اسمه بري سيستوليك جالوب، جاست قبل السيستول مباشره يعني. يبقى تاني لو سمعت الصوت الاولاني والثاني وهناك ساب اظهر الصوت الثالث، يبقى ده اسمه بروتو دايستوليك جالوب. اذا سمعت الاولاني والثاني والرابع زي في حالة الهارت فيلير، يبقى اسمه ايه؟ بري سيستوليك جالوب. يبقى عند الجالوب تسمع سواء حصل انتنسيفيكيشن في الثالث او انتنسيفيكيشن في الرابع. الميرمر، يعني ايه ميرمر؟ ميرمر باللغه العربيه معناه لغط في القلب. لغط يعني انا المتعارف عليه بسمع اصوات طبيعيه في القلب، والاصوات الطبيعيه دي ناتجه عن ان الفلو نفسه، الفلو بتاع البلد سواء في الهارت او في البلاد فيزل نورمال. ايه مواصفات النورمال فلو الاول عشان نعرف يعني ايه ميرمر؟ النورمال فلو اولا في وان دايركشن، يعني الفلو بتاع الدم بيمشي في اتجاه واحد، ما بيرجعش في الاتجاه المعاكس. بيمشي الدم بسرعه ثابته في الدوره الدمويه، له لزوجه ثابته في الدوره الدمويه. بيمشي في جدران الاندوثيليوم بتاعها سموث، لو حصل تغير بقت رف اندوثيليوم ده يعمل ابنورمال ساوند اللي بنسميه الميرمر. بيمشي الدم وزود sudden obstruction او sudden dilatation، يعني الدم ماشي كده في الاوعيه الدمويه وماشي سلوبنج، ماشي من اللارج ارتريز وبعدين ميديوم سايزد ارتريز، سمول ارتريز، ماشي بالراحه اهوت، والموضوع بيتم تدريجيا، وبعدين الارتريولز وبتاع. لكن لو فجاه في الاورطه كده وحصل كونستريكشن مفاجئ بعد الاورطه على طول، يعني اداني كونستريكشن بعد الاورطه، ده يعمل ميرمر. لكن انا المفروض بمشي بسحب بالراحه بالتدريج من الاورطه لارج ميديوم سايز، شوف اهوت، من غير ما اهو ده ماشي كده سلوبنج وبانسيابيه كده. لكن فجاه ان الاورطه حصل كونستريكشن بعديه، ده يعمل ميرمر. لو حصل دايليتيشن بعديه فجاه يحصل ميرمر. يبقى الميرمر ده بينتج ان انت في مشاكل في اللي انا قلته، مشاكل في البلاد فلو من ناحيه السرعه او من ناحيه الفيسكوست بتاعه البلاد، لزوجه الدم اتغيرت، زي ما بيحصل في الانيميا. الانيميا ممكن تحصل فيها ميرمر. ليه؟ انيميا اللزوجه بتاع الدم بتقل، فلما لزوجه الدم بتقل الدم بيجري بسرعه، ده يعمل ميرمر على طول، تسمع ميرمر في البدايه. يبقى نتيجه مشكله في البلاد فلو، لا اما جوه القلب او بره مين؟ القلب. يعني هو الميرمر ده abnormal heart sound in the form of noise due to abnormal communication inside the heart or outside the heart or valvular disease. يبقى في اتصالات غير طبيعيه، لا اما جوه القلب لا اما بره، لا اما جوه القلب لا اما بره القلب. زي مثلا مرضى الفي اس دي اللي هو الفنتريكولار سيبتال ديفكت، هتسمع ميرمر، وهنشوف بنسمعه في السيستول ولا في الديستول كده، بس ما نستعرض الموضوع يعني. يبقى في اتصال غير طبيعي جوه القلب، لازم تسمع ميرمر، لان البلاد فلو اختلف عن الطبيعي جوه القلب. في البيتنت داكتس ارتريوزا بتسمع ميرمر، لان ده ابنورمال كوميونيكيشن بين اللارج فيزل سواء الاورتا او البلمونري ارت، تسمع ميرمر، وهكذا. طيب يبقى الميرمر عباره عن abnormal heart sound in the form of noise due to disturbance او turbulence في البلاد فلو in either inside or outside the heart.